في الأهل أسماء ونجوم صعب أن تسقط من الذاكرة، نجوم حفروا اسمهم بعرقهم وجهدهم وحبهم للكيان، نجوم أخلصوا وقدموا كل ما لديهم دون انتظار مقابل أو مساومة على عقد. من هؤلاء نجم كبير، اسم لا يسقط من ذاكرة جماهير الأهلي التي عاصرته، هو مستر بافو أو صاحب الشنب الشهير، الكابتن حازم خالد، الجوكر أو المدافع الصلد. حازم خالد واحد من جيل الزمن الجميل، زمن المواهب، زمن اللعب من أجل الفانيلا، واحد من جيل قدم الكثير ولم يحصل إلا على القليل، لهذا ظل في القلب. حازم خالد أو مستر بافو صخرة دفاع الأهلي في السبعينيات والثمانينيات، مشوار كبير مع الأهلي، بطولات وإنجازات وانتصارات. حازم خالد حكاية جميلة من حكايات الأهلي، سيحكيها ويرويها بكل تفاصيلها الليلة مع المجري. كابتن حازم أو مستر بافو، أهلا بك على شاشة الأهلي. أهلا بك في المجري.